أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا، أي خلقته من طين أنا جئت به. وذلك ما روي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن الله تعالى بعث إبليس حتى أخذ كفا من تراب الأرض من عذبها وملحها فخلق منه آدم، فمن خلقه من العذب فهو سعيد وإن كان ابن كافرين، ومن خلقه من الملح فهو شقي وإن كان ابن نبيين. قال يعني إبليس: أرأيتك أي أخبرني، والكاف لتأكيد المخاطبة. هذا الذي كرمت علي أي فضلته علي، لئن أخرتني أمهلتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته، أي لأستأصلنهم بالإضلال. يقال: احتنك الجراد الزرع إذا أكله كله. وقيل هو من قول العرب: حنك الدابة يحنكها إذا شد في حنكها الأسفل حبلا يقودها، أي لأقودنهم كيف شئت. وقيل: لأستولين عليهم بالإغواء إلا قليلا، يعني المعصومين الذين استثناهم الله عز وجل في قوله: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. قال الله: اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم، أي جزاؤك وجزاء أتباعك، جزاء موفورا وافرا مكملا. يقال: وفرته أوفره وفرا. وقوله: واستفزز واستخفف واستجهد من استطعت منهم، أي من ذرية آدم، بصوتك. قال ابن عباس وقتادة: بدعائك إلى معصية الله، وكل داع إلى معصية الله فهو من جند إبليس. قال الأزهري: معناه ادعهم دعاء تستفزهم به إلى جانبك، أي تستخفهم. وقال مجاهد: بالغناء والمزامير. وأجلب عليهم بخيلك ورجلك، قيل اجمع عليهم مكايدك وخيلك. ويقال: أجلبوا وجلبوا إذا صاحوا. يقول: صح بخيلك ورجلك وحثهم عليه بالإغواء. قال مقاتل: استعن عليهم بركبان جندك ومشاتهم، والخيل الركبان والرجل المشاة. قال أهل التفسير: كل راكب وماش في معاصي الله فهو من جند إبليس. وقال مجاهد وقتادة: إن له خيلا ورجلا من الجن والإنس، وهو كل من يقاتل في المعصية. والراجلة واحد، يقال راجل ورجل، مثل تاجر وتجر، وراكب وركب. وقرأ حفص ورجلك بكسر الجيم، وهما لغتان. وشاركهم في الأموال والأولاد. فالمشاركة في الأموال كل ما أصيب من حرام أو أنفق في حرام، هذا قول مجاهد والحسن وسعيد بن جبير.
قال عطاء: هو الربا. وقال قتادة: هو ما كان المشركون يحرمونه من الأنعام كالبحيرة والسائبة والوصيلة والحاب. وقال الضحاك: هو ما كانوا يذبحون لآلهتهم. وأما الشركة في الأولاد، روي عن ابن عباس أنها المؤودة. وقال مجاهد والضحاك: هم أولاد الزنا. وقال الحسن وقتادة: هو أنهم هودوا أولادهم ونصروهم ومجسوهم. عن ابن عباس رواية أخرى: هو تسميتهم الأولاد عبد الحارث وعبد شمس وعبد العزى وعبد الدار ونحوها. وروي عن جعفر بن محمد أن الشيطان يقعد على ذكر الرجل، فإذا لم يقل بسم الله أصاب معه امرأته وأنزل في فرجها كما ينزل الرجل. وروي في بعض الأخبار: إن فيكم مغربين. قيل: وما المغربون؟ قال: الذي يشارك فيهم الجن. وروي أن رجلا قال لابن عباس: إن امرأتي استيقظت وفي فرجها شعلة من نار. قال: ذلك من وطئ الجن. وفي الآثار أن إبليس لما أخرج إلى الأرض قال: يا رب أخرجتني من الجنة لأجل آدم، فسلطني عليه وعلى ذريته. قال: أنت مسلط. فقال: لا أستطيعه إلا بك فزدني. قال: استفزز من استطعت منهم بصوتك. الآية. فقال آدم: يا رب سلطت إبليس علي وعلى ذريتي وإني لا أستطيعه إلا بك. قال: لا يولد لك ولد إلا وكلت به من يحفظونه. قال: زدني. قال: الحسنة بعشر أمثالها والسيئة بمثلها. قال: زدني. قال: التوبة معروضة ما دام الروح في الجسد. فقال: زدني. قال: يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. الآية. وفي الخبر أن إبليس قال: يا رب بعثت أنبياء وأنزلت كتبا فما قراءتي؟ قال: الشعر. قال: فما كتابي؟ قال: الوشم. قال: ومن رسلي؟ قال: الكهنة. قال: وأين مسكني؟ قال: الحمامات. قال: وأين مجلسي؟ قال: الأسواق. قال: أي شيء مطعمي؟ قال: ما لم يذكر عليه اسمي. قال: ما شرابه؟ قال: كل مسكر. قال: وما حبالي؟ قال: النساء. قال: وما أذاني؟ قال: المزامير. قوله عز وجل: وعدهم أي منهم الجميل في طاعتك. وقيل: قل لهم لا جنة ولا نار ولا بعث. وما يعدهم الشيطان إلا غرورا، والغرور تزيين الباطل بما يظن أنه حق. فإن قيل: كيف ذكر الله هذه الأشياء وهو يقول إن الله لا يأمر بالفحشاء؟ قيل: هذا على طريق التهديد، كقوله تعالى: اعملوا ما شئتم، كقول القائل: افعل ما شئت فسترى. قوله: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا، أي حافظا من يوكل الأمر إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال: أسجد لمن خلقت طينا. قال: أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. هذه القصة قصة أمر الله لملائكته بالسجود لآدم عليه السلام، وامتناع إبليس اللعين من السجود قد تكررت في القرآن كثيرا، فذكرها الله سبحانه في 7 مواضع: في البقرة والأعراف والحجر والإسراء، سورتنا هذه، والكهف وطه وصاد. وتكرارها له دلالة ظاهرة على أهميتها وعلى أهمية الوقوف معها وتجلية ما فيها من العبر. فالرب سبحانه وتعالى اقتضت حكمته أن يخلق خلقا شريفا يميزه على سائر المخلوقات بالابتلاء والتكليف، كما أخبر سبحانه أنه مضى دهر لم يكن هذا الإنسان شيئا مذكورا، ثم اقتضت حكمته سبحانه خلق هذا الإنسان وامتحانه وابتلاءه وهدايته.
فمن قبل هداية الله عز وجل أكرمه الله في الدنيا والآخرة ووعده بالجزاء الكريم والفضل العظيم، ومن حاد عن الطريق المستقيم واختار طريق الغواية توعده الله بالوعيد الشديد في الآخرة مع انحطاط درجته في الدنيا حتى لتكون الأنعام السائمة خير منه. كل هذه المعاني العظيمة جلاها الله عز وجل وبينها في كتابه، كما في السورة التي سميت باسم الإنسان، حيث قال تعالى: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. وأخبر سبحانه أنه خلق الإنسان في قوام حسن فريد، فقال تعالى: والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فهذا الإنسان يظهر فضله حين يستجيب لربه سبحانه مع كل ما تسلط عليه من الابتلاء والامتحان، فيرتفع شأنه وتعلو منزلته، وحين لا يستجيب لربه يرده إلى أسفل سافلين. لذا شرف الله هذا الإنسان على سائر مخلوقاته وأسجد له ملائكته كما أخبر سبحانه في هذه الآية، وكرر الخبر في مواضع من كتابه كما سبق ذكره. وقد اقتضت حكمة الله سبحانه أن سلط على الإنسان هذا الشيطان الرجيم، فناصبه العداء من الوهلة الأولى، فحسده على هذه المنزلة الرفيعة وامتنع من السجود له، وطلب من الرب المهلة حتى ينال منه ومن ذريته بالأغواء والتزيين، فأعطاه ربه ذلك. ثم بين سبحانه عداوة الشيطان للإنسان وحذر عباده من طاعته، وتوعد من أطاعه بالعذاب والهوان في مواضع كثيرة من كتابه. ومن أظهرها بيانا وأكثرها تفصيلا وجلاء ما ذكر الله عز وجل من قصة الشيطان الرجيم مع أبينا آدم في سورة الأعراف عند قوله جل وعلا: ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين إلى يوم قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان، يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. وقوله تعالى وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. وقوله تعالى إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. وقوله تعالى ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. وقوله تعالى وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعوني هذا صراط مستقيم ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقوله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله. وقال لا أتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولا أضلنهم ولا أمنينهم ولا آمرنهم فلا يبتكن آذان الأنعام ولا آمرنهم فلا يغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. ثم إن الله عز وجل أكرم ورفع منزلة من عصى الشيطان واتخذه عدوا وأطاع ربه الرحمن فلزم الإيمان وعظم ربه حتى لكأنه يراه فبلغ مرتبة الإحسان فكان في حاله أفضل من الملائكة. ولهذا كان القول الراجح أن صالح البشر خير من الملائكة. ومن أظهر الأدلة في ذلك قول الله تعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. وهو مذهب السلف رحمهم الله حتى قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله إن السلف الأولين كانوا يتناقلون بينهم أن صالح البشر أفضل من الملائكة من غير نكير منهم لذلك ولم يخالف أحد منهم في ذلك إنما ظهر الخلاف بعد تشتت الأهواء بأهلها وتفرق الآراء فقد كان ذلك كالمستقر عندهم. يعني عند السلف أن صالح البشر خير من الملائكة. وقال رحمه الله قد كان السلف يحدثون الأحاديث المتضمنة فضل صالح البشر على الملائكة وتروى على رؤوس الناس ولو كان هذا منكرا لأنكروه فدل على اعتقادهم ذلك. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله اعلم أن الله سبحانه وتعالى اختص نوع الإنسان من بين خلقه بأن كرمه وفضله وشرفه وخلقه لنفسه وخلق كل شيء له وخصه من معرفته ومحبته وقربه وإكرامه بما لم يعطه غيره وسخر له ما في سماواته وأرضه وما بينهما حتى ملائكته الذين هم أهل قربه استخدمهم له وجعلهم حفظة له في منامه ويقظته وضعنه وإقامته وأنزل إليه وعليه كتبه وأرسل إليه رسله
وخاطبه وكلمه منه إليه، واتخذ منهم الخليل والكليم والأولياء والخواص والأحبار، وجعلهم معدن أسراره ومحل حكمته وموضع حبه، وخلق لهم الجنة والنار، وخلق الأمر والثواب والعقاب وخلق الأمر والثواب والعقاب مداره على النوع الإنساني، فإنه خلاصة الخلق، يعني هم المكلفون، هم والجن، وهو المقصود بالأمر والنهي، وعليه الثواب والعقاب. فللإنسان شأن ليس لسائر المخلوقات، وقد خلق أباه بيده ونفخ فيه من روحه وأسجد له ملائكته وعلمه أسماء كل شيء، وأظهر فضله على الملائكة فمن دونهم من جميع المخلوقات، وطرد إبليس عن قربه وأبعده عن بابه إذ لم يسجد له مع الساجدين، واتخذه عدوا له. فالمؤمن من نوع الإنسان خير البرية على الإطلاق، وخيرة الله من العالمين. وقوله أسجد، الهمزة هنا همزة استنكار من إبليس اللعين، مما يدل على فساد قلبه بإبائه واستكباره عن السجود لمخلوق من طين، وصرح بهذا الإباء والاستكبار في مواضع أخر، فصرح بهما معا في البقرة في قوله تعالى: إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين، وصرح بإبائه في الحجر بقوله تعالى: إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين، وباستكباره في صاد بقوله: إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. وصرح بإبائه وبين سبب استكباره بقوله: أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. ومعنى قوله لا أحتنكن، قال ابن عباس: لا أستولين عليهم، وبه قال الفراء، وقال مجاهد: لا أحتوينهم، وقال ابن زيد: لأضلنهم. والمعنى متقارب، أي لأستأصلن ذريته بالإغواء والإضلال ولا أجتاحنهم. وروي عن العرب في احتنك قولهم: احتنك الجراد الزرع إذا ذهب به كله. وقيل معناه: لأسوقنهم حيث شئت ولا أقودنهم حيث أردت. ومنه قولهم: حنكت الفرس أحنكه وأحنكه حنكا إذا جعلت في فيه الرسن، وكذلك احتنكه. والقول الأول قريب من هذا، لأنه إنما يأتي على الزرع بالحنك. قال الشاعر: أشكو إليك سنة قد أجحفت جهدا إلى جهد بنا، وأضعفت واحتنكت أموالنا واجتلفت. وفي إعراب طينة في قوله تعالى: لمن خلقت طينة أقوال، فقيل أنها نصبت على الحال، أي لمن خلقته في حال كونه طينة، وقيل نصب على التمييز وهو ضعيف، وقيل منصوب بنزع الخافض أي من طين، وهو الأظهر من هذه الأعاريب. فالمعنى خلقته من طين، كما قال تعالى في آية الأعراف: قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. ثم قال جل وعلا: قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جزاؤهم جهنم جزاؤهم جزاء موفورا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان
إلا وكفى بربك وكيلا. يبين الله عز وجل في هذه الآية في هذه الآيات أن الله سلط الشيطان وأذن له بالإغواء لبني آدم وأمهله إلى يوم الدين، وكل هذا جار من الرب الحكيم على مقتضى الحكمة والعدل. لذا قال سبحانه: اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. وهذا على سبيل التهديد والوعيد، أي جزاؤكم على أعمالكم السيئة المخالفة لما أمرتكم به. وقوله موفورا قال مجاهد وافرا، وقال قتادة موفرا عليكم لا ينقص منه شيء. وقوله واستفزز من استطعت منهم بصوتك قيل هو الغناء، قاله مجاهد، فالغناء صوت الشيطان لأن فيه إغواء للرجال والنساء، فهو كما قيل رقية الزنا والعياذ بالله. وعن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله واستفزز من استطعت منهم بصوتك قال كل داع إلى معصية الله تعالى، واختار ذلك ابن جرير رحمه الله. وقوله وأجلب عليهم بخيلك ورجلك، هذه كناية عن الإغارة عليهم من كل طريق، كأن حال الشيطان مع الإنسان حال من دخل المعركة حقيقة، فالشيطان أغار على هذا الإنسان من كل طريق حتى ينال منه ويتغلب عليه. وهذا تسليط من الله عز وجل لحكمة بالغة، كما قال تعالى ألم ترى أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. قال ابن عباس في قوله تعالى وأجلب عليهم بخيلك ورجلك قال بكل راكب وماش، قال كل راكب وماش في معصية الله عز وجل. وقال قتادة إن للشيطان خيلا ورجالا من الجن والإنس وهم الذين يطيعونه. تقول العرب أجلب فلان على فلان إذا صاح عليه، والجلبة الأصوات المرتفعة المختلطة. وقوله وشاركهم في الأموال والأولاد، قال ابن عباس هو ما يأمرهم به الشيطان من إنفاق الأموال في معاصي الله عز وجل. وقيل هو الربا، وقيل هو الاكتساب المحرم والإنفاق المحرم. وقال العوفي عن ابن عباس هو ما حرموه من أنعامهم، يعني من البحائر والسوائب ونحوها. وبه قال الضحاك وقتادة. والآية تشمل طاعة الشيطان في المال اكتسابا وإنفاقا، فيحذر العبد من أن يطيع الشيطان ما يزينه من الاكتساب المحرم، ثم يحذر العبد من أن ينفق ماله في الإنفاق المحرم، فإن هذا كله من تزيين الشيطان ومن مشاركة الشيطان للإنسان في ماله. وقوله تعالى والأولاد قيل هم أولاد الزنا، لأن الزنا إنما يأتي بإغواء الشيطان. وقيل هو صرف الأولاد عن الفطرة التي فطر الله عز وجل عليها الناس، وهي التوحيد، توحيد الله، كما جاء في الحديث الصحيح ما من مولود يولد إلا على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. وقيل ما يأمر الشيطان به من قتل الأبناء، كما قال تعالى وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم.
وقيل بتسمية الأبناء بأسماء منكرة محرمة كتعبيدهم لغير الله كعبد الحارث وعبد الشمس، وهو مروي عن ابن عباس أيضا رضي الله عنه. وقال الإمام ابن جرير رحمه الله بعد أن روى هذه الأقوال: وأولى الأقوال أن يقال كل مولود ولدته أنثى عصي الله فيه بتسميته بما يكرهه الله، أو بإدخاله في غير الدين الذي ارتضاه الله، أو بالزنا بأمه، أو بقتله ووأده، وغير ذلك من الأمور التي يعصى الله بفعله به أو منه، فقد دخل في مشاركة إبليس في من ولد ذلك الولد له أو منه، لأن الله لم يخص بقوله وشاركهم في الأموال والأولاد معنى الشركة فيه بمعنى دون معنى، فكل ما عصي الله فيه أو به أو أطيع فيه الشيطان أو به فهو مشاركة للشيطان. الله عز وجل بينها في هذه الآية. وقوله تعالى: وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا، هذا أيضا جار على التهديد، فالله عز وجل يهدد الشيطان ومن أطاع الشيطان بأن جزاؤهم سيكون جزاء موفورا، وأن جزاءهم يكون بالعذاب الشديد الذي يشاركهم فيه الشيطان ويدخلون معه في النار، نسأل الله العافية. فحين يدخل الشيطان النار ويدخل معه من غرهم وأضلهم، يقول لهم حين لا ينفع التلاوم: إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، فما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. وقد قال المفسرون إن من أوصاف الشيطان ومن أسمائه الغرور، وذكر الله ذلك في قوله تعالى: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. الغرور هنا قيل أن المقصود به الشيطان، لأنه يغر من استجاب له، ومثله قول الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. فهو يغر من اتبعه واستجاب له. وقوله عز وجل: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بالله وكيلا، هذا تأييد من الله وحفظ منه سبحانه للمخلصين من عباده ألا يكون للشيطان عليهم قدرة ولا سبيل، لأنهم أخلصوا العمل لله ولجأوا إلى الله فحفظهم وعصمهم من عدوهم، نسأل الله يجعلنا منهم، كما قال تعالى: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وكما استثنى الشيطان عباد الله المخلصين وعلم ضعفه وعجزه أن ينالهم بسوء، فقال الله عز وجل على لسانه: قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. وقوله وكفى بالله وكيلا أي كفى بالله مؤيدا وناصرا وحافظا سبحانه. فهذه الآيات العظيمة التي نحن بصددها في هذا الدرس آيات عظيمة ينبغي لنا يا إخواني أن نقف معها وأن نعرف عداوة الشيطان لنا، فكما جاء في الآيات الكثيرة
في بيان عداوة الشيطان وأنه عدو للإنسان عداوة قديمة من الوهلة الأولى حينما حسد آباءنا آدم عليه السلام، فهو عدو لنا كما أخبرنا الله عز وجل وكما سمعنا من آيات الله، وخاصة في سورة الأعراف التي ذكرت القصة بأكملها وبين الله عز وجل فيها حال هذا الشيطان وعداوته، وحذر عباده المؤمنين أن يستجيبوا للشيطان. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة. فهذا الشيطان الرجيم له إغواء عظيم على العباد، لكن الله عز وجل أمرنا أن نلجأ إلى ربنا عز وجل وأن نستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. فلذلك ذكر الله عز وجل في آيات كثيرة: وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. فإذا نزغ الشيطان نزغ بالإنسان سارع إلى الاستعاذة، وهي اللجوء إلى الرب الكريم الرحيم المعيذ الذي يعيذ العباد ويحفظهم، ثم يمنع هذا الشيطان أن ينال هذا العبد الصالح الذي لجأ إلى ربه من أن يناله الشيطان بسوء. فهذا هو الطريق الذي رسمه الله لنا، فحذرنا من هذا الشيطان العدو، وبين أن عداوته دائمة مستمرة، وأنه سائر بالإغواء والتزيين، وبين لنا أن نلجأ إليه سبحانه، فهو العظيم القادر الذي يحفظنا من هذا الشيطان الرجيم أن ينال منا سوءا أو أن يصرفنا عن الحق الذي أراده الله لنا. فنسأل الله أن يحفظنا بحفظه وأن يعيذنا من الشيطان ونزغاته، إنه سميع قريب. ونقف على قول الله عز وجل: ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. وبقي إشارة يبدو الدرس الماضي نسيت أن أذكرها في آخر آية من الدرس الماضي، وقول الله عز وجل: وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن. مما يعني ذكرت بعض الأقوال في الرؤيا التي ذكرها الله عز وجل، وقلنا بإيش؟ إنها إيش؟ الإسراء والمعراج، وأنها رأي العين التي أشار الله عز وجل إليها بقوله: لقد رأى من آيات ربه الكبرى. وذكر فيها أن رؤيا الدخول إلى مكة، وذكر عدة أقوال، ومن الأقوال الساقطة الباطلة التي يذكرها بعض المفسرين وذكرها خطأ، وإنما دخلت من الرافضة. وينبغي أن تحفظ كتب التفاسير عما يشوبها من هذه الأقوال التي يشم منها رائحة الرفض. فقد جاء في بعض التفاسير أن الرؤيا التي أريناك قال أن الرسول صلى الله عليه وسلم رأى بني أمية ينزون على منبره نزو القرود. هذا لا شك أنه من الأقوال الباطلة ومن ما اخترعه وافتراه الرافضة. وكذلك قالوا في الشجرة الملعونة، قالوا الشجرة الملعونة بنو مروان. فانظر كيف يصرفون الآيات، وقد مر معنا مثل هذا في بعض التفسير. فينبغي أن ننتبه يا إخواني، وأن نرد هذه الأقوال التي ليس لها دليل، إنما تسربت من بعض هؤلاء الذين اعتنقوا طريق التشيع والرفض الباطل الذي حصل بسببه كثير من الأقوال الكاذبة والتفاسير الخاطئة في تفسير كتاب الله عز وجل.
والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.